ازيكم، ايه الاخبار؟ معاكم نور المصري. مبدئيا لو انت مش بتحب موبايلات سامسونج بعد الفيديو ده هتحبها. يلا بينا. سامسونج جالاكسي A50 او A50. سامسونج ناوية تقتل الفئة المتوسطة في مصر. موبايل بفئة 5300 جنيه او 5000 جنيه بامكانيات دي. سامسونج اول مرة تنزل شاحن تايب سي في الفئة المتوسطة. نخش بقى في تصميم الموبايل. الموبايل تصميمه خرافة. الظهر ميتاليك ابيض، اللون بتاعه والوانه اللي بتنعكس في تحت الضوء واشعه الشمس دي رهيبه. غير كده كمان الجناب بتاعت الموبايل روعه خرافه. اصلا التصميم بتاعها شبه الاس 10 والايفون اكس، جميل جدا. وكمان مكان السماعه حاطينه في الناحيه اليمين، وده المكان والله العظيم ده يا جدعان المكان المظبوط. لما تمسك الموبايل اصلا في ايدك ممكن تسد السماعه، فانت تلاقي ان الصوت مكتوم، كل شويه تقعد تشيل ايدك. نخش بقى على الشاشه طبعا انفينيتي يو، روعة. سوبر أموليد فول اتش دي بلس، شاشة خرافية. السطوع بتاعها رهيب جدا تحت أشعة الشمس. منكرش طبعا ان الشاشة فيها بيزل صغير نسبيا تحت. نخش بقى على امكانيات الموبايل رامات 4 جيجا وذاكرة 128 جيجا بايت، مع امكانية انك انت تحط فيه كارت ميموري لغاية 128 تانيين، بقى معاك 256. حاجة روعة. البروسيسور بتاعه اوكاتا كور قوي جدا. بروسيسور بسم الله ما شاء الله عليه في الالعاب وفي الجرافيك حاجة روعة. نخش بقى على الكاميرات. الكاميرا الاماميه 25 ميجا بكسل، وطبعا موبايل بثلاث كاميرات من ورا. الكاميرا الاولى 25 ميجا بكسل للتصوير العادي، والكاميرا الثانيه 8 ميجا بكسل كاميرا واد انجل واسعه بفتحه عدسه كبيره، والكاميرا الثالثه لقياس العمق او البعد، دي طبعا للبورتريه مود بدقه 5 ميجا بكسل. نتكلم بقى عن البطاريه بسعه 4000 ملي امبير مع شاحن يو اس بي سي. مش هتحتاج انك انت تشحنها في نص اليوم، لانها هتقعد معاك طول اليوم، وممكن على المغرب تلاقي فيها 10 او 15%. اما بقى لو بتستخدم الموبايل للمكالمات او استخدام خفيف هيقعد معاك اليوم ونص بيومين مرتاح. بس كده، دي كانت كل حاجه عن الجالاكسي A50. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش بقى لايك وسبسكرايب والحاجات الحلوه اللي بتفرح دي. يلا اشوفكم فيديو تاني، مع السلامه.